ها انا ما خرجتش للبحر، ها انت ما خرجتيش للبحر، والاخر ما خرجش للبحر. كاينين الالاف ديال البحارة اللي غاديين يخرجوا. السلام عليكم الاخوان. الحرفة ديال البحر دلات، واللي جاي كفس من اللي فات. انا نهضر معكم الاخوان بخصوص موسم سمك ابو سيف العملاق. هاد الوقيته هادي اللي حنايا كاع البحارة كنخدموا على هاد الحوت هذا، هاد الحوت هذا اللي دل لواحد الدرجة اللي ما يتصورها حتى شي واحد. وانا عارف ان هاد الفيديو هذا شحال من واحد غادي ينتقدني، ولكن عارف في نفس الوقت ان شحال من واحد غادي يأيدني، حيت غادي نقول الهضرة اللي ما يقدروش يقولوها خوتي البحارة. البصله ساويه 20 درهم، وسمك الصباده وصل ل 33 درهم. واخا الثمن ديالو طايح، كنلقاو الاخوان انه كلشي كيجري للبحر وكلشي كيخرج للبحر يجيب هذا الحوت هذا. هذا الحوت هذا اللي كيتصدر بواحد الثمن خيالي، اللي كيتصدر ب 25000 فرانك حتى 35000 فرانك الكيلو. والبحري اللي كيضرب تماره وكيبات في قاعة البحر، ما حيلته للبحر، ما حيلته للبروده، ما حيلته للبابر، ما حيلته للتماره، كيبيعوا بالثمن ديال 33 درهم، وجاية الوقيته اللي غادي يوصل ل 25 درهم. مؤخرا الاخوان كنلاحظ واحد القضية، شنو نقول لكم، ولا كلشي كيتسابق للمصايد. المصيد بعيد غير بجوج سوايع ديال الطريق، وكنلقاو عباد الله وكنلقاو الرياس خارجين مع 9 ديال الصباح، جوج سوايع ديال الطريق خارج مع 9 ديال الصباح، وكيدابزوا على المصايد. تقول راه كاين غير مصيد واحد ولا جوج مصايد، رغم ان البحر كبير. الناس ديال البر ما غاديش تفهم الهضرة ديالي. حنايا كنحلقوا غير في 02 03 في l'ouest، اي تقريبا بعادين بيننا وبين المرسى واحد 13 ولا 15 ميل بحري، اي جوج سوايع حتى جوج سوايع ونص ديال الطريق. واخا هكاك كنلقاو عباد الله من 9 ديال الصباح وهما كيجريو يوصلوا للمصيد ويبقاو جالسين حتى يقرب المغرب باش يكاليو. وهذا الشيء كامل البحري مسكين واكل الشحط. عاد البحري ملي كيدخل للمرسى كتلقى عنده تماره، اما الشبكة مجموعة ولا عنده اللف ولا عنده كورطيات مقطعه النهار كامل وهو مشحط في المرسى. مؤخرا دوزنا واحد الاسبوع كان فيه الشتا، والبحري ما عنده فين يتخبع، لا من ناحية الفلايك ولا الكنوات، منو للشتا كنبدلو حوايجنا جوج ديال المرات على الاقل. واخا هكاك الثمن ديال الحوت طايح. بلاصة ما الوقيته اللي كنا طون كنجيبو طون ديال الحوت كنديو فيه 6000 7000 درهم، دابا الطون ديال الحوت ولينا كنديو فيه 2500 درهم، وجاية الوقيته اللي غادي يولي الطون ديال الحوت ب 1500 درهم. فرق كبير الاخوان، تقريبا 5000 درهم اللي كتمشي للبحري من رزقه في الطون. وما خفي كان اعظم، باقي غادي تجي الوقيته اللي غادي يطيح فيها هذا الحوت هذا. حياة البحري راه مدمرة الاخوان، لا تقاعد مزيان، لا la caisse sociale مزيانه، لا حتى شي حاجة. والبحري خدام العام كامل هو كيضرب تماره. الوقيته اللي كيجلس كيف كنقولها كي كينشف سروال الماء كينشف حتى الجيب ديالو. انا ماشي كندير شي تحريض ولا شي حاجة، انا باغي غير نوصل لكم الحياة ديال البحري كي ولات. البحري الاوروبي مرتاح مع راسو مسكين، كيتخلص وكيتخلص مزيان وعنده التقاعد وكيتخلص حتى على الموفيطه. اما حنايا ما كاين غير جري جري جري، وكيبقى فيا الحال منين هاد الحوت هذا كنبيعوه حنايا بهاد الثمن طايح، والمواطن اللي بغى ياخذو غادي ياخذو ب 100 درهم 90 درهم حاليا. لا اله الا الله محمد رسول الله. ورغم ذلك راه حنا راه ما عندناش شي حاجة اخرى من غير البحر. راه واخا طاح الثمن ديالو راه لا اله الا الله، راه حنا بزمنا راه حنايا كنخرجوا للبحر. شنو غتقول لي ما نخرجش للبحر؟ ها انا ما خرجتش للبحر، ها انت ما خرجتيش للبحر، والاخر ما خرجش للبحر. كاينين الالاف ديال البحارة اللي غاديين يخرجوا يستينوا غير البلاصة فوقاش تخوى ويجيو يطلعوا. راه ماشي زعما كاين كندير هذا الفيديو هذا باش كنقول لكم الاخوان نحبسوا من الخدمة، لا عمرها ما تمكن. الا حبست انا وحبستي انت كاينين الالاف اللي غادي ينوضوا يخدموا. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم انا درت هذا الفيديو هذا غير باش نوصل المعاناة ديال البحار. راه حنايا مكرفسين ومكرفسين في هذا القطاع هذا. لا اله الا الله محمد رسول الله. تحياتي لكم الاخوان، ولا كنتي بحري حر بارطاجي الفيديو على الله يوصل الصوت ديالنا الناس المسؤولين ويراعيو شي شوية ويطلع الثمن ديال الصباده كيف كان. حنا ماشي كنقولوا يطلع الثمن، راه المواطن كياخذوه ب 100 درهم وحنا كنبيعوه ب 30 درهم. ديروا شي شوية ديال. قادوا شي شوية القضيه، قادوا شوية القضيه. لا اله الا الله محمد رسول الله. بهذا المنبر هذا تحياتي لخوتي البحارة كاملين، وعاش البحار ولا عاش من خانه.